من وراء اي ماركة ناجحة ضروري تلقى واحد الفريق اللي تيخدم من القلب. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم هذا الجزء من المرحلة اللي ما كيبانش ولكن الدور ديالو مهم، حيت مورا بيلور كاين واحد الفريق اللي صغير ولكن الطموح ديالو كبير ديال بصح. انا والشريك ديالي في ال brand كنا حاضرين في التفاصيل كاملة من الاول، من الفكرة، الاسم، الهويه، حتى الرؤية اللي بغينا. ماشي غير هادشي وصافي، وانما حتى في التواب وفي اللوان اللي غادي يكونوا في ال collection الاولانية ديالنا. وهذا الشيء بطبيعة الحال ما درناش غير بوحدنا، ولكن استشرنا مع ناس اللي هذا هو الاختصاص ديالهم، حيت ما بغيناش انه نطلقوا غير ماركة وصافي، وانما بغينا واحد الحاجة اللي كتمثلنا حنايا وكتمثل كل بنت كتهتم بالراحة ديالها. بطبيعة الحال ما غاديش نكون غير انا والشريك ديالي بوحدنا في هذا ال brand، وانما غادي يكونوا معنا team اللي كاملة بنات غادي يتكلفوا سواء بال communication، support، confirmation ديال les commandes ديالكم. حنا راه خدامين من دابا باش انه نضمنوا واحد التجربة اللي تكون زوينة، نكونوا قريبين منكم من الاول. وماشي غير هادشي وصافي، ولكن معنا واحد الشخص اللي مختص في ال marketing اللي عاوننا باش انه نوصلوا لواحد الهوية اللي تكون واضحة وتكون الرسالة ديالنا باينه. وخدمنا على كل شيء بالمحتوى باش تكون واحد الطريقة اللي غادي نقدموا بها ال brand ديالنا باش تكون مختلفة من الاول. حتى بالنسبة l'atelier اللي اختارينا واحد l'atelier اللي هذه هي spécialité ديالو، وبطبيعة الحال غادي يعطينا احسن qualité مع ادق التفاصيل. ودابا كملنا واحد المرحلة اللي مهمة في ال brand، واللي خدمنا اول موديلات اللي غادي يكونوا في ال collection الاولانية ديالنا. اعتمدنا انهم يكونوا مختلفين باش كل بنت تلقى داكشي اللي غيعجبها واللي كيمثلها وتخليها تحس براسها مميزة على الاخر، حيت بدينا من الموديلات اللي غادي يكونوا simples واللي غادي يكونوا واعرين سواء في ال qualité وفي les détails ديالهم، حتى التفاصيل اللي غادي يكونوا اكثر جرأه وانوثه. بولور هكا بدات brand اللي غادي تكون 100% ديال البنات واللي قريبه غادي تخرج لكم، واللي مورا واحد الفريق اللي تيخدم من القلب. دابا قولوا لي واش انكم مستعدين تعيشوا معنا هذه التجربة من اول يوم؟ خليوا لي الراي ديالكم في التعاليق وقولوا لينا شنو هي اكثر حاجة تتخليكم انكم تثقوا في شي ماركة اللي جديدة. كونوا على يقين بلي داكشي اللي جاي حسن بزاف.